مرحبا بكم اصدقائي التلاميذ، تلاميذ ثالثة اعدادي، في فيديو جديد من سلسلة دروس مادة الرياضيات. في هذا الفيديو غنشوفوا تمارين متعلقين بدرس la géométrie dans l'espace. اول تمرين عندنا: soit A B C D E F G H est un parallélépipède. عندنا المسافة AB كتساوي 3، المسافة BC كتساوي 4، والمسافة AE كتساوي 5. donc اول حاجة خصنا نديرو في الورقة ديالنا في l'examen، كنحطو المسافات ديالنا باش يبانو لينا نشوفوهم. السؤال الاول عندنا: calculer CH et EG. donc CH هي هاد المسافة اللي كاينه ما بين هنا وهنا، و EG هي المسافة اللي عندنا ما بين هنا وهنا. donc حنايا كنعرفوا ان ال parallélépipède من كيتكون من des rectangles. donc des rectangles كتعني ان هذا المستقيم العمود ديال المستقيم، وهذا المستقيم العمود ديال المستقيم. donc واخا في الشكل كيبان لينا انهم ما متعامدينش، ولكن راه هما متعامدين، حيت هنا شكل ثلاثي الابعاد. donc باش نحسبوا CH، كنشوفوا ان CH هنا ان CGH راه كيمثل لنا واحد المثلث اللي قائم الزاوية فيه G. donc باش كنشوف اسمها مثلث قائم الزاويه، كنعرفوا اننا نخدموا ب la théorème de Pythagore. donc on a، اول حاجة باش نخدموا la question، on a، عندنا ان DCGH est un، شنو هو؟ est un rectangle، مستطيل. شنو كاين هنا؟ donc CGH est un triangle rectangle قائم الزاوية فين؟ في النقطة ديالها هي النقطة G. donc نقدروا نخدموا la théorème de Pythagore. D'après la théorème de Pythagore، شنو كاين عندنا؟ الضلع اللي مقابل مع الزاوية اللي هو CH، CH au carré، كيشنو كيساوي؟ كيساوي مجموع ديال الاضلاع الاخرين au carré، CG au carré زائد GH au carré. بالنسبة ل CG ما عندناش القيمة ديالها، ولكن حنا كنعرفوا ان الاضلاع اللي تكونوا متقابلين راه تكون عندهم نفس الطول. donc CG راه في هذه الحالة هي الارتفاع، واللي هي ارتفاع في هذه الجهه، donc راه هي 5. donc CG كتساوي 5 au carré. CH و GH هي العرض ديال المستطيل، راه هنايا عندنا هي 3. هنا العرض ديال المستطيل هي 3. ايش المستطيلات كاملين في متوازي المستطيلات كيكونوا اضلاع تكونوا متقابلين، تيكونوا متساويين. Donc هنا 3 أس 2، وغادي نابليكو application numérique. donc 5 5 أس 2 هي 29، زائد 9 اللي هي 34. CH كتساوي 34 au carré. donc باش تخرج لنا CH، غتخرج لينا هي CH. donc CH كتساوي، غنديرو ال racine ديال 34. هكا نكونو صايبنا السؤال الاول. بالنسبه ل EG، ملي غادي نشوفو في الشكل، غنلقاو ان المثلث EHG علاش هو قائم الزاوية في H، حيت هذا راه هو triangle، EFGH est un triangle. donc غنخدمو بنفس الطريقه. donc on a EFGH est un rectangle, alors donc un triangle, donc alors EFG est un rectangle, est un triangle، مثلث قائم الزاوية، rectangle. النقطة اللي عندنا هي F. donc كيما كتشوفوا هذا هكا راه قائم الزاوية في F. donc d'après théorème Pythagore، شنو كتعطينا théorème de Pythagore؟ كتعطينا ان EG عندنا قائم الزاوية في F، donc. ال D اللي مقابل مع الزاويه هو اللي كنديرو au carré. Donc EG au carré كتساوي الاضلاع اللي مرتبطين بالزاويه، EG au carré زائد DFE au carré. Donc كندوزو application numérique. EG au carré، FG اللي هي الطول ديال المستطيل، اللي هي عاوتاني كتساوي 4، donc 4 puissance 2 plus FE، FE اللي هي العرض واللي هي 3، donc 3. EG كتساوي au carré كتساوي 4 أس 2 هي 16، 16 زائد 9 اللي هي 25. Donc EG هي جذر 25، اللي هي EG كتساوي 5. كنكونو لقينا la question 1. غادي نمر دابا la deuxième question. La deuxième question: soit I le centre du rectangle E F G H. مطلوب منا اننا نبينو ان BF عمودي على FE على EFG. Donc غادي نمرو دابا la deuxième question. في la deuxième question عندنا soit I le centre du rectangle E F G H. مطلوب منا اننا نبينو ان BF عمودي على EFG. Donc نمشيو للشكل، عندنا B I هو ال centre ديال le triangle. مطلوب منا اننا BF نبينوها عمودي على هاد le plan EFG. Donc كيف ما شفنا في la vidéo ديال الدرس، باش نبينو ان BF عمودي على هاد le plan، خصنا نبينو ان عمودي على جوج ديال المستقيمات اللي كاينين في هذاك le plan واللي كيتلاقاو في واحد النقطه. Donc ملي غادي نشوف الشكل ديالي، عندنا BF راه عمودي على EF. علاش؟ لان EFBA est un triangle. وعاوتاني عندنا BF عمودي على FG. علاش؟ حيت BCGF est un triangle، وهذا المستقيم FG و FE كيتلاقاو في نقطه وحده اللي هي F. Donc راه BF عمودي على le plan. هادشي غادي نكتبو في la réponse. Donc عندنا on EFBA est un rectangle. Alors BF راه عمودي على FE. Et عاوتاني عندنا ان FG عمودي على BF. BF car BCGF est un rectangle. Et puisque، وبما أن مستقيمين FG et FE sécantes، كيتقاطعوا en F dans le plan، في المستوى EFG، alors BF راه عمودي على المستوى EFG. هكا نكونو سالينا la réponse. بالنسبة لل question déduire BF est perpendiculaire à IF، donc كيف ما شفنا في le cours، BF عمودي على IF. Donc كيما شفنا ان الا كان واحد المستقيم عمودي على واحد plan، راه هو في نفس الوقت عمودي على جميع المستقيمات اللي كاينين في هذاك le plan. Donc غنستنتجو d'après la question A، شنو كنستنتجو؟ On a عندنا BF عمودي على. مستوى EFG et شنو عاوتاني؟ Et هذا المستقيم F، المستقيم IF inclus، كاين في مستوى EFG. Alors شنو هو؟ Alors BF راه عمودي على IF. غادي نمروا دابا السؤال الاخير، calculer IB. IB اللي هي هذه المسافة اللي كاينه هنايا. Donc كيف ما بينا ان BF راه عمودي على هذا المستوى، donc هنا BF et راه كيشكل لنا واحد المثلث اللي هو قائم الزاوية في F. Donc هنا راه عمودي، donc راه عمودي على هذا كيف ما بينا السؤال 4. Donc راه كيمثل لنا مثلث قائم الزاويه. Donc باش غادي نحسبوا BF، غنحسبوه من خلال le théorème de Pythagore اللي هو هذا، BI au carré كيساوي FI au carré زائد BF au carré. Donc on a، عندنا ان BFI est un rectangle، est un triangle rectangle قائم الزاوية فين؟ En F، d'après théorème de Pythagore، BI au carré ولا IB au carré، ماشي نفس الكتابة، كتساوي BF au carré زائد FI au carré. BF au carré اللي هي 5، 5 au carré زائد، بالنسبة للمسافة IF، في المعطيات عندنا ان I هي هو le centre ديال rectangle EFGH. Donc نرسمو، عندنا rectangle ديال مستطيل ديال هكا، عندنا الاقطار ديالو. بالنسبة للمستطيل عنده واحد الميزة، هو ان الاقطار ديالو تيكونوا متقايسين. Donc EHGF، donc كيتلاقاو واحد النقطة I. Donc هاد المسافة اللي كاينه بيننا راه هي المسافة اللي كاينه هنايا، راه كيكونوا متقايسين والمسافة في le centre I، donc المسافة كتكون متقايسين. Donc حنا بغينا FI. FI و déjà حسبنا في la question 1 EG اللي خرجت لينا هي 5. Donc déjà حسبنا، عندنا هاد القطر EG، وحنا خاص، donc حنا كنعرفوا ان الاقطار كيكونوا متقايسين، donc حتى FH حتى هو راه كيساوي 5. وحنا بغينا هاد المسافة اللي ما بين هنايا اللي هي النص ديال 5، النص ديال 5، donc كنقسمو على جوج وغتولي لنا 5 مقسومة على جوج هي المسافة ديال FI. وهذا الشيء غادي نديرو، غنطبقو في القاعدة ديالنا. Donc FI كتساوي 5 على جوج à la puissance deux، donc IB au carré كتساوي 25، وبالنسبة ل au carré فوق غتكون 25 والتحت غتكون 4. IB au carré كتساوي 25 على 4، نوحدو المقام، هي 4 هنا 100، 125. Donc IB au carré كتساوي racine ديال 125 على 4. Donc غنقدمو بالسطوار، هي 25 في 5 مقسومة على racine 4، اللي هي 5 racine 5 على جوج. غادي نمرو دابا l'exercice الثاني، عندنا فيه une pyramide SABC de base، la base ديالو de le triangle ABC rectangle en C et hauteur ديالو SA tel que SA كتساوي 6، AC كتساوي 4، BC كتساوي 3. Donc عندنا واحد ال pyramide، la base ديالو في هذه الحالة هي triangle هو ABC، هاد المثلث قائم الزاوية في C، الارتفاع ديالو هو SA، الارتفاع ديالو القيمة ديالو هي 6. نحاولوا اننا نحطوا القيم باش يبان لينا داكشي. Donc SA كتساوي 6، AC كتساوي 4 و BC كتساوي. 3. Donc السؤال الاول قال لك vérifier que AB كتساوي 6. Donc هاد الاسئلة اللي vérifier هما اسهل اسئله، هما يكونوا ساهلين. حاجة اخرى، هاد les questions ديال vérifier، في حاله انك ما قدرتيش تخدم هاد ال vérifier، راه هاد المعطى تقدر تخدم به في باقي الاسئله، يعني يكون مشابه بالاسئلة اللي كيكونوا جايين من بعد. Donc قال لك حسب AB. Donc انت راه كنت قال لي وعطاونا ان ACB راه rectangle triangulaire en C، donc قائم الزاوية في C. Donc غنقدمو théorème de Pythagore باش نحسبو AB. Donc قائم الزاوية في C، donc AB هو الوتر، هو مقابل مع الزاويه، وغادي نطبقو القاعده. Donc on a، باش نمشيو لل vérifier que، première question، عندنا on a ABC est un rectangle, est un triangle rectangle en C d'après théorème de Pythagore. On a شنو عندنا؟ عندنا AB au carré كيساوي BC au carré زائد AC au carré. Donc AB au carré كتساوي BC، القيمة ديالها هي 3 أس 2 زائد 4 أس 2. 3 أس 2 هي 9، زائد 4 هي 16. Donc كيساوي AB au carré كتساوي 25. Donc AB كتساوي غير 25 هي 5. Donc هنا نكونو سالينا la première question. غندوزو la deuxième question. قال لك montrer que le volume de la pyramide SAB est 12 centimètres cubes. Donc باش نلقاو ال volume ديالو، غنخدمو بالعلاقة ديال ال volume اللي déjà شفناها في الفيديو ديال ال cours. Donc la question 2، V، القاعدة ديالها شنو هي؟ هي V كتساوي 1/3 في H الارتفاع في مساحة القاعدة B. Donc القاعدة ديال المثلث ديال ال pyramide هي مثلث قائم الزاويه. Donc باش نلقاو المساحة ديالو، كنمشيو نشوفو فين عندنا الزاوية القائمه. عندنا في C، وكنشوفو الاضلاع اللي مشاطرين بالزاويه، donc AC و BC، كنقسموهم على جوج اللي هي المساحه. Donc هنايا 1/3 في الارتفاع. الارتفاع عطينو هو CA، راه قالوا لينا hauteur CA اللي هو 6 في القاعده. القاعدة قلنا هو مثلث. باش نحسبوا الحساب، غنديرو BC fois AC ونقسمهم على جوج. Donc BC هي 3 و AC هي 4، مقسوم على جوج اللي هي 1/3. هنا غتبقى لينا جوج، هنا غتمشي جوج مع جوج، وفي الاخر غتبقى لينا 12 centimètres cubes. Donc هنا نكونو سالينا la deuxième question. بالنسبة la troisième question، la pyramide SQR est une réduction de la pyramide SAB de rapport Q K est égal 5 إلى 2. Donc هاد ال pyramide SPQR هو واحد التصغير ديال هاد ال pyramide الكبير. ال rapport ديال هاد التصغير هو 2 على 5. في la question الاولى طلب منا نحسبو CP، donc منا نحسبو الارتفاع ديال ال pyramide الصغير. La question الثانية مطلوب منا اننا نحسبو المساحة ديال هاد المثلث اللي هو القاعدة ديال ال pyramide الصغير. والسؤال 3 مطلوب منا اننا نحسبو الحجم ديالو. Donc اول كما شفنا في ال cours، donc غادي نبداو باش نكالكيلو CP. Donc باش نحسبو CP، غنطبقو القاعدة اللي déjà عندنا في ال cours. CP هو التصغير ديال هاد المسافة SA. Donc باش نلقاو التصغير ديالها، عندنا القاعدة CP déjà شفنا كتساوي rapport fois المسافة الاصلية SA. CP كتساوي Q عندنا هي 2/5 fois SA هي 6. Donc كنخدمو calculatrice وتخرج لنا القيمة هي 2.4 centimes. Donc هنا عندنا المساحة ديال واحد القطعة، donc كتخرج لنا بالسنتيم، ماشي cube، ماشي au carré. Donc نمشيو للسؤال الثاني b. مطلوب منا اننا نحسبو المساحة ديال هاد المثلث، ديال هاد القاعدة ديال هاد الهرم الصغير. Donc باش نحسبو المساحة ديال القاعدة ديال الهرم الصغير، خاصنا اول déjà نكونوا عارفين المساحة ديال الهرم كبير ونديرو التصغير وتخرج لينا القاعده. Donc باش نحسب، اول حاجة خاصنا نحسبو المساحة ديال القاعده الكبير. Donc S ديال ABC هو BC fois AC، كيف ما شفنا قبيله. Donc BC fois AC fois BC fois AC على جوج، اللي هي 4 في 3 على 2، اللي هي 6 centimètres cubes، centimètre carré. Donc غادي نديرو التصغير لهاد القيمه. Donc S ديال PQR هو في Q كتساوي Q au carré fois المساحة الاصليه. Donc Q au carré هو 2 على 5 au carré fois 6، ونخدمو في calculatrice، تخرج لينا هي 0.096 centimètre carré. Donc ندوزو دابا la question c. Donc باش نحسبو V prime، نطبقو القاعدة اللي déjà شفنا، هي K à la puissance 3 fois V. Donc V prime هو 2 على 5 le carré fois V. V اللي déjà حسبناه في السؤال هو اللي خرجنا هو 12، ونطبقو القاعدة في ال calculatrice، تخرج لينا هي 0.768 centimètre أس 3. الى هنا اصدقائي التلاميذ نكونوا سالينا la vidéo. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا التمرين اللي درنا، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر.